حضرتك عرفتني منين؟ جوجل. من جوجل. تمام. حضرتك النقرة دي امتى؟ النهارده. اللي هتستفادوا مني ان شاء الله ان هي ما تسرحش معاك لمدة سنتين تلاتة، وانا ملتزم بالكلام ده. لو في اي حاجة تخصني انا، الاختفاء هيبقى بنسبة 80-70%. تمام؟ ممكن تقول للناس انت شايف ايه وبصدق وبامانه، وادي الفيديو معاك اهو. فتش كده بالتصوير واعمل زوم وقول لهم كل حاجه بامانه. هل في فعلا نتيجه اللي انت كنت متوقعها او اقل او ازيد؟ لا، هو ما شاء الله النتيجة أحسن، و النتيجة أحسن والشرخ نسبة 70-80% اختفى فعلا. ألف شكر يا هندسة.